بربي قناة 7 تشوهنا في صورتنا. لا يزي مع بن علي، كان يحيى بن علي، كان يحيى ما نعرفش شنيا، وتزيد حتى مشى بن علي مازالوا حتى الاحزاب مازالت حزب واحد شعب واحد. يشوف حتى الطب، اقصد الطب لا متابعين السبيطارات، لا دخلت الدولة، لا دخلت معاهم، هذوما طب خاص، لا تابعين السبيطارات، لا تابعين وحدهم cabinet وحدهم، هذوما اللي تظلموا في عهد بن علي، هذوما مساكن مضحين مضحين، هذه فلوس الشعب، هذه فلوس، هذه التضامن 26 في سويسرا هزتهم ليلى وزامك الخميس، اما هذوما فلوس الشعب، هذه عاونت، هذيك اقل واحد عاون جاب خبزه وإشاعات الشعب التونسي جيعان وفكوا في الخبز ويخبوا في الماكلة، بربي شو محامين خير مطيش خير الخبز، كيف باش يفكوا الخبز بالله؟ اغسل الحليب، كيفاش اغسل اغسل نوريك من غادي عليه اغسل، علاش شوهونا في صورتنا، عليه الاسرائيليين تاع الكلاب تابعين الاحزاب مازالوا البارح حبوا يصدموا علينا تاع تجمع دستوري هذاك تاع بن علي، حبوا يصدموا علينا هنا، والحاكم حاكم تو الصباح الحاكم يضرب معاهم هنا، هما من تالي بالحجر والبوب يحميوا فيهم من قدام، حبوا يصدموا على عباد داخل، عباد دخلوا السبيطارات وزوز ماتوا تو من سيدي بوزيد. لا انتم علاش جيتوا هنا؟ علاش جيتوا؟ جينا نحميو في الثورة، اقل واجب نعملوه باش نوكلوا العباد هذوما، باش ما يأيسوش ديما واقفين. بنضال حتى بالصوت حتى بالواحد اللي يخدم، هذوما ورا الكواليس راهو، هذوما بالحق هذوما الناس اللي تعبوا. هذايا راجلها شد قدام المرة في الحبس محامي، هذايا فهمت؟ سياسيين ظلمت وعبيد. لا وبالرسمي اللي يقولوا تضربوا بالحجر، انا نضربوا قلت لك جماعة تسرقوا في الجماعة، جماعة الشعب يضربوا بالحجر من تالي وجماعه البوب من قدام. يعني شكون اللي قاعدين نتاع التجمع، السيدين تاع التجمع صحيح، واللي يسرقوا هذوك في الواحد في الاسواق ويسرقوا هما بالعاني، الحاكم معاهم، البوب معاهم، ريتوا البوب معاهم. اليوم الصباح يضربوا بالغاز وهم من تالي، يعني رجعوا للتمثيليه القديمة. صحيح ما يساعدهمش، تلقاهم الشعب يعدوه تريحه، يحبوا الحكومة يخلوها بالسيف. صحيح، يحبوا يرجعوا بن علي، اما كي نموت انا ويعيش اللي من بعدي ما يصيرش، نموتوا نحن ولادنا اللي من بعدنا يعيشوا يعني شادين صحيح لاخر لحظة. لا انا ما نتحرك منها، يا امور الشعب الكل توضاح، يا نموت هنا ندفن هنا. هذه كلها زادها راه مش كان انا. الكل هاي مصر بدات، الثورات بدات، تونس عملت ثورة في البلدان الكل. يعني مازالت ما كملتش قصدك؟ مازالت ما كملتش، واول شعب ينحي رئيسه، اول شعب ينحي رئيسه نحن، اول شعب سمعنا يعني ما فماش منه كريقه يسرقوا جاي. لا عاش خويا، لا كان جاي يسرق راه سرقونا نحن، سرقوا الماء وسرقوا الحليب. هذه باله بتاعت بس يا برد. الكيك الجبن، شكون يجيب لكم فيها؟ الشعب يجيب لنا فيها، العبيد. يعني توا تونس معاكم مش ضدكم. لا عمرنا كان ضد، يعني مش كيما في تونس 7. لا تونس 7 ضدنا، تونس 7 هذوكم تابعين بن علي، لازمنا تسكر تونس 7، لازمنا تسكر. يشوهونا في الحركة النظيفة الشعبية التضامنيه اللي احنا عملناها، وهي تعبر على نبض الشعب، تعبر على نبض الشارع، تعبر على التوانسة، تعبر على طيبة التوانسة، اهالي الربط واهالي الصدقيه واهالي القصبة كلهم ماكلتهم ودنيتهم وجراريهم جابوها لنا. الشعب هو اللي قاعد يعاون فينا، والشعب هو اللي قاعد يتضامن معانا. dégage يا خماش، dégage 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 يا خماش، dégage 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 يا خماش، اذاعة الوطنية dégage، اذاعة الوطنية dégage، dégage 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 يا خماش، تونس 7 dégage، تونس 7 dégage، dégage تونس 7 dégage، تونس 7 dégage، تونس 7 dégage، تو dégage. نحبوا نبدلوا المناشطين الكذابين اللي قاعدين يشوهونا في الثورة نتاعنا، يشوهونا في الاعتصام نتاعنا اللي هو استمرار للثورة. مازلنا تو ما تحررناش، مازلنا باش نتحرروا. هذه الثورة مش باش تبطل الا ما نتحرروا. مرحبا بهم، انا ولد العاصمة، انا ولد تونس العاصمة، ومرحبا بهم الكل على عيوننا وعلى عينينا وعلى ريوسنا. ما فماش منه، ما فماش منه هذا الكل. هذا كان جاو يسووا لنا في صوره بلادنا، راهي العباد ما تجيبش الاخطاء نتاعها من ديارها. كان جاو هبطوا يسرقوا في العباد، في ديار العباد ولا يحبوا يفكوا ولا يحبوا يعملوا، راهم ما يجيبولناش العباد. تو انت انا نجي نسرقك باش تجيب باش تعاوني، انت ما تعاونيش. العباد كل يوم تجيب في الماكلة، تجيب في الماء، العباد تشرب في الماء صافية، يجيبوا لهم في الماء صافية باش يشربوا. خير مكدس، خير مكدس، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. مثقفين العباد، عباد متثقفه، عباد متثقفه، عباد بخدمها، عباد يحبوا بلادهم غدوه، يحبوا تونس غدوه، جايين يحروا فينا، يحبوا تونس. مش هما بركة جايين يحروا فينا، حتى احنا قاعدين نحروا رواحنا. اما ال solidarité باهيه، راه لازمنا كلنا نكونوا يد واحدة وصوت واحد. اشاعات يقول لك هم يسرقوا، هم يخربوا. صالح الاقتصادي، صالح الحكومة. الحكومة هذيا تو احنا عملنا احنا pyramide، نحينا الراس نتاع ال pyramide، مازال pyramide كامل باش نحيه، مازلنا كي حطينا ساقينا. لازمنا كلنا نقفوا يد واحدة، وقفه رجال، وقفه واحدة، وقفه واحدة. لازمنا كلنا نكونوا متفاهمين الساعة دي اون، عندنا اليد في اليد، صوت واحد، عندنا les objectifs لازمنا نوصلوا لهم. ال solution خممنا لقينا هذايا c'est la meilleure solution، معناها c'est la meilleure solution باش نوصلوا لل but نتاعنا، باش نوصلوا نحققوا اهدافنا. message dégage. الشعب التونسي لازم الكل يقف لهنا، 10 ملايين هما اللي مخلي دارهم، اللي مخلي خدمته، اللي مخلي عائلته، مخليه كل شيء، خليه ترابهم وديارهم كل شيء، يحبوا يجيو. الكل لازمنا التوانسة الكل، التوانسة الكل، مش كان من الجنوب، مش كان من الشمال، مش كان تونس سبعة مريض، طب خاص ماشي يعدي، تعدي العباد. اليوم par exemple، اليوم العباد عندهم 7 و8 ايام لهنا. ال militaire، اسالوا ال militaire، سلطة ولا وزارة الدفاع من اقوى الوزارات في تونس. لا انا نسكن في بن عروسه، ما كل يوم يعني انا نحب نجاوب العباد اللي ماهيش فاهمه. راهو un sit-in، une marche pour la capitale، راهو un moyen de pression politique، راه ماهيش فوضى، راه ماهوش بلبيز، راه مش عباد جهال، راهو c'est un moyen de pression في العالم الكل، c'est normal. هذا اكثر étape في التصعيد، هذوما عباد ما سمعوش، لازمنا نصعدوا معاهم. الاعلام والاشاعات اللي قاعدة تدور، bien sûr الاعلام رجع بروباغندا. تونس البارح رجعت تونس 7، البارح ولت البارح تونس تعدي لي نص ساعة صغار يبكيو يحبوا يرجعوا يقراو، وتعدي لي شطر دقيقة على الاعتصام. وين الحياد؟ ويني بالحق التلفزة الوطنية؟ ماهيش تلفزه وطنية ذي ولات ميكرو نتاع التجمع، رجعت تونس 7. انا انسان مستقل كيف العباد الكل، نحب نقول اللي يا اعلام يا تونس 7، علاش ما تتحروش؟ علاش ما تحاولوش تتحروا كيما العباد؟ وين الاذاعة؟ تونس 7 مازالت تونس 7، باش تقعد تونس 7، كيف باش تقعد تونس 7؟ مئات معتصمين، مئات، 10,000 معتصمين البارح نحسبوا فيهم، مئات مضربه على الجوع، مضربه على الطعام. وينه في الميديا ما فهميش هذا الكل. الجزيرة عطاوها الحق باش تهبط تصور في تونس، بعديك عاودوا نحاوها. علاش؟ خاطر الوحيدة هي اللي عاونت الثورة نتاع العباد، تاخذ في les séquences من الفيسبوك ومن الميديا. علاش ما ترجعونيش الاعلام؟ علاش مثلا par exemple الجزيرة علاش تهبط العربية وقفوها؟ Yeah. من أرض وبيت ليس ما يكفي جميع الناس. والأرض ملأ بالتراب، انهض وناضل، انهض وناضل.